هذا ال wagon غير وحدي، قسما بالله. اليوم نهار تاع تفواج. المهم يلا معايا يلا. بزاف بزاف. لا حديدنا اليوم التحويسة spéciale. Bonjour. الله والو خير، مش غادا. شوفوا حديدنا وين راه. شوفوا هذا راه tour Eiffel يبيعوا في القبال. جاي يفرش صوالحه وانا قلت لكم مسكينه، انا المسكينة. هنا يبيعوا هاد les tours Eiffel تاع الحديد هنايا، زعما كاع تشوف souvenir ولا شابه. ال argentée elle est à combien la grande؟ 10. Laquelle? Celle-là? Ouais. Ça c'est 20 euros. C'est démontable. 20 euros. Elle est à combien? 20. 20. شوفوا باش تدخلوا la tour Eiffel يليق ال passe sanitaire vaccin، sinon ما تدخلوش. مساء الورد، مساء النور، مساء الانوار. Bonjour bonjour le jour. يلا هي معايا اليوم نهار مختلف، صباح مختلف. يلا تحويسة مختلفة اليوم. ما غاديش نهضر، حوسوا وصلتوا. شديتها لكم bien مورايا، دوك نزيد نطلع الفوق خلينا. حي عليا، عندكم فيستي طاحت، فيستي راح تجيبها. Attention، ويلي ويلي راحت لي فيستا. حي عليا حي. آو نجيب فيستي ونجي نكمل لكم التصوير. صبروا لي من الفوق. شوف كنت قاعدة لهيها نصور لكم. اوه تما غدات مسكينه. هنا ركبت فيه خطره، تخلصي 15 اورو تطلعي في ال bateau يضرب بك le tour كاع تاع les Champs-Élysées ولا وباري. Voilà كما كنت تشوف. تفوتوا على شحال من pont. هذا تبقى la tour Eiffel الفوق من الرول. كنا تشوفوها هكذا. Voilà هاوليك البابور هكذا قلت فيه تخلصوا 15 اورو تضربي le tour. جيتها مع الغروب. زعافهم. بالكم مليح. خلينا نديرو داك بوسه تاع البطة. يلا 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 بينا نروح عليا الحال. علي احباء هنا يجوا العشية. نشدها من تحت هكا، راني تحت منها. لكم الهيه الرسامين، شوفوا راه يرسم فيه وقيله. نروحوا من هيه. شوفوا هاد الكروسات يدوكم وين ما بغيتو. هاد الطوموبيلات ندورو بكم كاع باغي. هلاو الجو رائع، تعرفوا جات السخانه ما تامنوش عقلكم. c'est un plaisir. حي عليا نقطع نشوفكم. قلب باريس. voilà شوفوا هذا جون مولاتو مرا. Café do Alessandro Bridge, Vale Napoléon, D'accord. Concorde, et tout ici. Très bien. Les crêpes. ريحة les crêpes دوختني، غادي نشري وحده. شفتوا هذاك البابور شحال كبير. هذاك ال car تاع ال touristes اللي بغا يحوس. Bon يلا نطلعوا لفوق من تما نقلعوا. مالف حنا كاين كاع الماء الرشاشات مطفينه. قاعد الناس تصور. Love you. استمتعوا عزيزاتي. Vraiment البنات اقسم لك بالله غير بدلت الجو تاع بصح. والصباح كنت بغيت نخرج وقلت لا، شدني العجز، جاني البرد كما كنتم تشوفوني مغلفه. ايوم بعد قلت لا غير النوض. كنت نضرب لكم، شوفوا غادي ندور لكم الكاميرا وتشوفوا. واحد الزوج نبغي يقرعج، نبغي تعرفوا بوعرابن كي راهي الاخر روحها. شوفوا هذاك سمعني ما قرا نضرب العرب. قمش اخويا قمش. راني واقف، راني جاي من هنا. ما تقعدش في الطريق. من بعيد كيفاش تبان. هذا المتحف الموزي. بنات هذا المتحف فيه بزاف صوالح تاع الثورة تاعنا وتاع الحرب اللي درناها بيناتنا، فيه بزاف اثارات. هذا هو. شابين فوق غير هذا. Hola. اللي كان يزوميت لكم. Такое место клише, такое место не выражается, где все клише, то есть клише такое имеет. راني فوق طلعت كاع نعيم وهزت. كلشي صور شوفوا. دوماج ما غاديش نقعد لكم حتى الليل هنا. حاولي المتحف ورايا. كنت نوريكم بلاصة العود الأمير عبد القادر. بديك العود استنى نزوميكم. شوفوا بلاصة العود. Bon انا راسي ضرني، غادي ندي فيها قهوة. اليوم غير حوسوا وشوفوا صاي، ما كان لا هضره انا وياكم لا والو، كي انا كي نتوما نفاجيو ensemble. L'ensemble تاعي اش راه يدير هنا؟ الحاجة. واللي ما تعرفش باري تحوس معايا باري. ها هي. Voilà لحقنا les champs ها اللي كانوا يعاودوا فيها نديروا في les travaux كيما شفتوا كانوا مغلفين دروك راهم عاودوا قلعوا لها الغلافات. هكذا نختم معكم وقيلا. راهم يخدموا فيه كيما كنت ماشي بان ليا. باتو هنا ها قولوا باتو هنايا الله غالب. كذا تحويسه ترد الروح حبايبي. صبروا صبروا دورتكم الحالة. الروبله اللي راهي شوفوا شوفوا مع اليوم vendredi تما غدوه السبت. انا خبرت la gare parce que خفتي روح عليها الحال للاسف الشديد. المهم انا حوست لكم la moitié تبغيت نديكم الجهة اللي من هي اللي كاين الماء وال statues كاع. الله غالب شفتي منا كاين train القرية السعيدة اللي ما كانش. هذا كاع la gare البنات، كاع تاع باري خطير دايما لما نجي نضيع فيه. هيا نولو للدار. شوفوا شحال كبير. هنا دوك شارك معاكم la gare هنايا les métros كيفاش تشوفوا كيفاش الزحام. علاه الناس la plupart هنا البنات ما تلبسش ال talon parce que غير الجري c'est pour ça. Alors دوك تشوفوا الزحام اللي كاين في les gares. شوف مازالني غير ندور. المهم هنا la ligne 9 البنات شوفوا الداخل كيفاش، شوفوا c'est incroyable. كيفاش راني البنات ما تقديش تحركي tellement. نوريكم بالتخبيه. شوفوا الغلبة. Pardon. شفتوا الغاشي، شفتوا الغلبة. هادشي نزلت من train وراني رايحة نشد train واحد اخر. يلا شوفوا شحال كبير la gare. معمر كيفاش البلاصة عندكم راني قاعدة مازال ما وصلتش نص الطريق. المهم استمتعنا وفوزنا فوزنا. عييت قسما بالله لا عييت. لا شحال دورت ولا وخليتها بلاصة. المهم فوجت ورايحه لخيمتي. شفتوا les trains تاع باري كي دايرين؟ هذا هو راني في la région تاع قريبه لدواري. تفاصيل حاجة غادي ناخذها بريكدا في ال train حتى نوصل. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو واستمتعتوا استمتعتوا معايا. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو واستمتعتم. استمتعتوا معايا. شانزليزي وباريس، حوايج كثرتوني عباكم قسما لكم الا راني نديك الايام يديروا وز وز وز، الا ما مشيتش اليوم واحد 5 كيلومتر خرخطها باري من على شهر ما نزيدش نعاود نرجع. هاني البنات انا نخليكم هنايا، تهلاو في رواحكم، ان شاء الله تنبسطوا بالفيديو، تستمتعوا وتاخذوا فكره. Je vous adore، تهلاو في رواحكم. حنا les trains عندنا من جهتنا خاويين، شوف جهة باري grave. يلا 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 وقيساش وصلت في الليل، مازال ما دخلتش لداري، راهي 8 مازال ما دخلتش. ويا الخوتات قيساش راني داخله، شتو ها قريتي السعيده راه فيها البرد قطع موت راهي. وي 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 حوايجها المهم فوجنا. هي هي يلا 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 هالسكه الحديديه باش تامنوا بلي هذا وين وصلت. وهما البرد. Bonne nuit، تصبحوا على خير. شوفوا القريه تاعنا، نصور لكم جزء في الليل والو.